تشتمي بلسان النوى. خلص بالك إني انتي، أنا هلا كتير طيبة وحلوة. هاي كمان بتكون أختي الحبابة. ونحنا اليوم عنا عن ليمون حامض كتير حلو. تفضلي. عارفين عن الليمون الحامض؟ الليمون الحامض فيه كالسيوم، اللي بيكون مرشح او اللي بيكون معروض عليه لازم ناكل ليمون حامض. حتى مع قشره لازم ناكله. القشر هو لازم يتاكل اكيد، او فينا نغليه بالابريق مع الماما. تفضلي يا اختي، عرفينا عن البرتقال. البرتقال هو كتير حلو، كمان في كالسيوم. تعرفوا إنه كمان هيدا دورق ومثل العين. شوفوا، صار عندي عينتين. هاي اختي كمان عندها عينتين. انا عندي عينتين برتقال. كتير حلوين. تفضلي اختي ليمونتك. 1 2 3. حامد. خلصت. يا السرعة، اه. يا السرعة. شوفي. كانت كتير مليانة. واو اختي الشي ما طبيعي. انت برافو عليكي. كاني فائزة. انا كمان. هلا صار بالليمون. طلعوا حلو. طلعوا هلا. اختي بس لا بس اخذ هلا الليمون الحلو الحامض عم حلو. بالليمون الحامض فازت اختي. بالليمون حلو كان فوز. واحدة ثانية. خالصة.